عودناكم على تحطيم الاسعار. صور لابويا. نبدي بهذا العرض، تخم قنفات مستعمل نظيف 10 مقاعد، سعره 200,000 دينار فقط. صور لابويا التكملة مالته. صور لهذا الديوان ابو الشكليته، هذا 11 نفر، مقعد بلوك اسود، يجي رجل حديد، ضمان بالوسط سنة، صيانة مجاني، كل هذا الجمال ب 375,000 دينار فقط. تعال صور لهذا المستعمل الثاني، هذا سعره 200,000 دينار فقط. هذا نقصه بس رجلين، باكر ان شاء الله نسويه، سعره 200,000 دينار فقط. صور لهذا ابوي، هذا ب 375. وهذا اللي قلنا عليه طبي بظهره، تعال ابوي، هذا ب 375. يجي السفنجه، ركز على السفنجه، سفنجه طبي، يجي طبلات جانبيه باليد. صور لهذا الموديل الاسباني، هذا الاسباني هم 375، يجيك وصل بضمان سنة. ومو بس هيك، اذا عندك تخم او ديوان مستعمل تريد تبيعه تراوسه، دز لنا صورته وخدمتكم. متوفر عند مخازن ابو باقر، العنوان كربلاء حي الوفاء مقابل سوق الوفاء العصري. منتظر اخذ لك تصوير على البضاعة. هذا اللون الثاني مال الطبي، المقعد الطبي، موديل فانديس.